السلام عليكم. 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 رئيس بلدية مدينة كوكلبيرك في بروكسل. Anna, voilà, je me présente pour les élections régionales de 2024 en vue de devenir ministre-président de la région bruxelloise. Donc je suis très heureux d'être aujourd'hui parmi vous pour répondre à vos questions et mieux faire connaissance et certainement aussi présenter mon programme. Alors, le programme du Parti Socialiste pour les élections régionales, c'est bien entendu faire de Bruxelles une ville-région où chacun se sent chez soi et respecté dans sa dignité. Ce qui suppose bien sûr que dans une ville-région comme la nôtre, où il y a 186 nationalités, il puisse y avoir un vivre ensemble qui puisse se faire évidemment sur des bases d'inclusion. Donc nous souhaitons résorber les inégalités, lutter contre la dualisation sociale, car à Bruxelles, la plus grande des richesses côtoie parfois la pauvreté la plus sombre, et nous voulons dès lors augmenter le parc de logements pour les Bruxelloises et les Bruxellois, résoudre les problèmes de mobilité, il y a beaucoup trop d'embouteillages dans notre ville, ce qui provoque de la pollution. Nous voulons également mettre tous nos efforts sur la lutte contre le décrochage scolaire pour donner à tous nos enfants la chance de réussir à l'école et de pouvoir eux aussi se projeter dans l'avenir. Bruxelles est aussi une ville internationale et européenne. Nous abritons les institutions de l'Europe, nous sommes la capitale de la Belgique et c'est la raison pour laquelle il faut aussi pouvoir faire de Bruxelles une zone de développement économique. Nous sommes le premier bassin d'emploi du pays. Il est important que les Bruxelloises et les Bruxellois puissent aussi trouver un emploi à Bruxelles. Faire de Bruxelles aussi une région attractive pour le tourisme. C'est pourquoi nous souhaitons renforcer la politique culturelle de Bruxelles, la politique sportive, afin d'attirer à Bruxelles des grands événements qui permettront de faire rayonner Bruxelles au-delà de nos frontières. On a fait le Parlement de Bruxelles, ou كذلك في مجلس الشيوخ. أنا من في البرلمان 2004 دابا 20 عام ومرشحة عاوتاني في هذا البرلمان ديال بروكسل اللي غادي يكون عندنا انتخابات 9 جوان اي مع اخوات واخوان اوسين اللي معايا في الحزب ديالي الحزب الاشتراكي ان شاء الله طالبه لهم كلشي النجاح ولي كومبا ديالنا زعما كالاكثريه انا علاش ناويه ان شاء الله نبقى عاود مرشحه هاد المره لان كاين بزاف لي كومبا اللي حنا متبعينهم من قبل وانا الاكثريه من كاع المشاكل العنصريه اللي موجوده على الجاليه ديالنا وسورتو الان مع هاد الاحزاب اللي هما كنقولوا حنا بوبوليس وديال الاكستريم دروات العنصريين بداو كيكثروا في اوروبا وبلجيكا كذلك سورتو من ناحيه الفلامان ودونك الحزب ديالنا الاشتراكي زعما بزاف الحاجات نجح فيهم وبزاف القوانين عملهم ولكن الواحد خصو لابد ما يكون باقي واقف ويدير اتونسيون سورتو الجاليه ديالنا اللي الاكثريه دابا بون حنا المسلمين راه كما كنشوفوا يا اما في اي ملي كيهضروا على التيروريزم زعما يا اما الاكثريه دابا كنشوفوا اوسي كذلك مع المشكل ديال الاخوه الفلسطينيين المشكله هادشي اللي مساكن معذبين فيه كنشوفوا بالله اش من الواحد كيتاكل وكيتاكل المسلمين هما المسلمين دائما والجاليه ديالنا زعما راها هنا موجوده من عهد الستينات ونيت هذا العام كان كاين لا كوميموراسيون 60 عام ديال المغاربه اللي موجودين في بلجيكا والحمد لله زعما المغاربه دابا موجودين في كل حنا تقريبا يكونوا تعداد الجاليه دابا سا ديبون دابا لان الاكثريه كيقول لك زعما 300,000 وشي حاجه ما الواحد ما ينساش بلا بزاف بلجيكيين عندهم الجنسيه دونك لي شيفر راه اكثريه كرام في بروكسل اكثريه زعما بروكسل كتلقى فيهم اكثريه هنا في بروكسل كاين في لاولوني كاين في لادون بالحق بزاف راهم في بروكسل في العاصمه دونك اولا كما قلت لنا قضيه العنصريه دونك العنصريه لابد ما نبقاو نكافحوا باش تكون اي واحد كلكو سوا لوريجين ديالو تكون عنده بلاصتو في لا سوسيتي عندنا المشاكل السكنه
كذلك دونك هذيك الحمد لله الحزب ديالنا هذه المره عمل بزاف لي سوليسيون باش الناس مع العاصمه بحال العاصمه ديال بروكسل الكراغالي هذيك فريمون حقيقه و كننجموا باش نزيدوا عاد نبنيوا هذوك كما كنقولوا حنا لوجمون سوسيو ولا لوجمون زعما السكنه اللي تكون من الثمن تكون بالنسبه للناس عملنا المعاونات معاونات ديال على الكرا هذيك درناها هذيك كنطلبوا دابا نزيدوا فيها وجينيراليزي زعما تكون لكاع الناس اللي محتاجين وعملنا ديجا دوك اللي في لوجمون سوسيو ودونك باش نبقاو نتبعوا فيها وسي الكفاح على الناحيه ديال المراه دونك حنا عندنا دي كومبا بحال لي فيولونس فيت او فام جو سي كو المغرب اوسي سي ان غران كومبا اللي كي مني او ماروك دونك بارابور ا لا فوا لي فيولونس فيت او فام دونك بروتيجي اكسيتيرا وكذلك اوسي البلاصه المراه في البلاصات اللي كتكون شو الطبقه من الطبقات الاولين يا اما في الاحزاب يا اما في الادارات يا اما في المينيستير كذلك دونك باش ديك الساعه او موا تكون بعداك اكثر امراه عيالات يكونوا يزيدوا في المهنه ديالنا حنا البوليتيك دونك كنكافحوا. انا في الحقيقه زدت في وجده وجيت صغير هنا كانت عندي 5 سنين في 64 يعني كبرت هنا مع النصارى وهذاك الشيء ومن بعد من جاوا مغاربة بقينا نتلاقاو هذاك الشيء بديت نهضر نتحرك شويه باللغه الدارجه العربيه او ماشي في الحقيقه في الاول كانت شويه واعره ولكن من بعد مع التجربه ومع تلاقيت من الناس ديال النادور طنجة الحسيمه بديت معهم تطوان بديت يعني نتحرك شويه باللغه وكنحاولوا باش نتجمعوا باش يكون غير مغرب واحد ماشي ريجيونال كما يقولوا بالعربيه ماشي مفروقين يعني مغرب واحد. Alors on peut se demander pourquoi je suis devenu échevin des sports. En fait, j'avais constaté que des clubs d'origine marocaine, notamment, n'avaient pas toujours les accès possibles au niveau des infrastructures. في الحقيقه القضيه ديالنا لانها ريشه في وسط المواضع ما كتنحسبش بزاف. في هذيك الساعه تقدمت ونجحت الحمد لله بالاصوات تاع الامه تاعنا ومن بعد ديت هذيك المعركه تاع السبور وخدمتها حتى وصلنا لواحد النتيجه مزيانه الحمد لله. اليوم عندنا حتى 2000 بين الجمعه والحد 2000 تاع الناس اللي كيجيو تما يلعبوا ويتقدموا في قضيه الكره الرودبي واي سبور اللي عندنا كيتعاملوا معاه. احنا خصنا نتعاملوا باش نكونوا مجموعين من طنجة لكويرة يعني المغرب واحد ما فيهش الفرق الحقيقة وخصنا نكونوا نتعاملوا ونصحوا من مثلا اليوم عندنا واحد الانسان كيف السي احمد العوج غادي يتقدم كيف الوزير الرئيس الوزير هنا في بروكسل خصنا نتعاملوا معاه لان هذه فرصة كبيرة هذه المرة الأولى اللي مغربي غادي يتقدم هذيك القضيه تاع لا ريجون بروكسلواز خصنا نديروا اليد في اليد لان الله سبحانه وتعالى يقول يا ايها الذين امنوا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا هذه فرصه قويه ان شاء الله.